السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبنا الحلوين، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، ويكون عيد سعيد عليكم باذن الله. النهاردة ان شاء الله فيديو كده مختلف من نوعه. فيديو ان شاء الله كده، فيديو شوية مشتريات انا جبتهم، فحبيت اشارككم معايا. جايبه شوية حاجات كده كنت محتاجاها للمطبخ، فحبيت ان انا اشارككم معايا ان شاء الله الفيديو النهارده عشان تشوفوا كده الحاجات، تشوفوا الاسعار اخبارها ايه. اول حاجه انا جبت كده اللي هي البلانشه دي. دي البلانشه دي جبتها كده للخضار وللطماطم، لو بقطع خضار عليها او حاجه. دي ما جبتها كده مخصوص ان شاء الله كده هتبقى للخضار. زي ما انتم شايفين ده شكلها اهو. هي طبعا من النوع اللي هو البلاستيك، والبلاستيك طبعا بيبقى حلو جدا في تقطيع الخضار. دي كانت عاملة 35 جنيه. جبت كمان القطاعات دي برضو شكلها عجبني جدا، اللي هي القطاعات بتاعت المعجنات. ممكن نعمل بيها حاجات كتير جدا، شكلها حلو وعجبتني برضو. وده كان سعرها كان 15 جنيه. طبعا في منها اشكال بقى لسه كتير، وفي على شكل مثلث، وفي اشكال كتير جدا، بس انا عجبني الشكل ده. جبت كمان اللي هي العصارة الليمون، كانت عندي قبل كده بس كانت اتكسرت مني. ده برضو سعرها كان عاملة 15 جنيه. اما نعدل كده الصنفور ده بتاعنا ده. ايوه. جبت كمان مشابك. عايزه اقول لكم المشابك ده، النوع ده ممتاز جدا، انا بحب الخشب. بحب النوع المشابك دي، نوعها جميل جدا. زي ما انتم شايفين هي خشب، بس بتبقى حلوة جدا وبتتحمل وبتمسك الحاجة كويس جدا. انا كنت محتاجة منها، ويعني انا عندي، بس ده تكملة. انتوا عارفين بقى الاطفال وبيقعدوا يلعبوا في المشابك وكده، بيكسروها يعني وكده. فجبت برضو واحدة. جبت كمان اللي هو المضرب السيليكون ده، برضو ده كان عامل برضو 15 جنيه. جبت منه. جبت كمان السكينة دي برضو. دي اللي هي بتبقى عادية، مش مشنشرة ولا اي حاجة. زي ما انتم شايفين اهو. دي كانت عاملة 10 جنيه برضو. دي بحبها جدا في تقشير الحاجات. يعني مثلا لو بقشر طماطم برضو ببقى احتاج ان انا اقشرها. لو قشرت بطاطس بتبقى حلوة جدا. انما السكينة اللي هي بتبقى مشنشرة دي بتبقى من للتقطيع بس، انما دي بحبها يعني في التقشير. جبت كمان القطاعة اللي هي بتاعت البيتزا، او القطاعة بتاعت المعجنات برضو. دي برضو كان سعرها حلو جدا، برضو كانت عاملة 15 جنيه. جبت طبعا منقاش الكحك. ده ب5 جنيه الواحد. جبت كمان المعلقة اللي هي السيليكون دي برضو. بتبقى حلوة برضو. دي برضو كانت عاملة كمان 15 جنيه. جبت منها برضو، بتبقى حلوة مثلا في الحلل اللي هي الجرانيت، او اللي هي التيفال. وجبت كمان الاسباتيولا دي برضو. دي كمان كانت عاملة 10 جنيه برضو. مكتوب عليها من الاسعار، المحل يعني كاتب عليها. دي كانت عاملة 10 جنيه. جبت بقى البرطمانات الجميلة دي اللي انتوا شايفينها. عجبتني جدا بصراحة، بنتي اللي نقتهم لي. انا بحب الحاجات اللي هي الكيوت اللي بتبقى شكلها حلو دي. وكمان سعرها حلو جدا. الواحد ب5 جنيه، بس جميل جدا، الخامة حلوة، وكمان كشكل حلو جدا. جبته كده للشاي وللسكر والقهوة. فجبت كده ايه 3 منه. جيت ادور بقى عشان اكمل مثلا اجيب منه تاني. ما لقيتش، بس لو نزلت المحل تاني ان شاء الله هشوف، احاول اشوف الوان تانية منه، لان عجبني بجد. ممكن اعمل منه مثلا طقم تاني كده للمشروبات، للكركديه واليانسون والحاجات اللي هي زي كده. جبت كمان الكريم اللي هو الفاتيكا. ده جميل برضو قوي. جبت منه نوعين، جبت النوع ده اللي هو بالليمون، وجبت كمان النوع اللي هو بالأورجان. برضو النوعين دول بيبقوا حلوين جدا. للبنات وليا برضو بيبقوا حلوين. ده كان سعر الواحد فيهم كان عامل 15 جنيه. جبت كمان الطاسة اللي هي الجرانيت. زي ما انتم شايفين دي جبتها مقلية يعني. جبتها كده للقلي، لان كان عندي برضو بتاعتي كانت باظت خالص. انتوا عارفين برضو الاطفال مشكلة لما بيتخشوا المطبخ بيبهدلوا الدنيا بالحاجات دي. فكانت اللي عندي كانت اتجرحت كده وكانت باظت، فجبت بقى دي اللي هي الجرانيت دي. بصراحة كانت صاحبة المحل كانت بتقول ان هي ب250، بس هي بصراحة حسبتها لي 220. فمش عارفة بقى، انتوا قولوا لي سعرها هي كده كويس ولا ايه. جبتها طبعا منها.
جبت كمان المفرش الجميل ده. زي ما انتم شايفين اهو، المفرش الجلد ده جميل جدا. الخامة ممتازة، عملي جدا جدا جدا. لو هتستخدميه تفرشيه على الرخامة زي ما انا فرشاه كده. انا طبعا اللي تحت ده، اللي هو المفرش اللي تحت ده نفس النوعية بالظبط. يعني انا جبتهم مع بعض، بس هو نفس النوعية. بيبقى عامل كده زي المشمع يعني. مش ستيكر ولا حاجه. انا ما بحبش الحاجات اللي هي ستيكر، لان الستيكر ده بيغلبني جدا في التنظيف لما بحب اغير الشكل او احب ان انا احط شكل جديد. جبته بقى اهو. جبته على قد الرخامه عندي. طبعا زي ما انتم شايفين جميل جدا، بيبقى عامل زي الجلد. عامل زي اللي هو اللي طالع جديد كده، الستيكر اللي بتلزق على الرخامات. انا ما رضيتش اجيب اللي هو اللي بتلزق على الرخامات، لان زي ما قلت لكم ما بحبش الحاجات اللي بتلزق. يعني اي حاجه كده بتلزق بتبقى ستيكر وتقعدي تشيليها وتحطيها، ما بحبهاش. لان ما بتبقاش عمليه معايا خالص في التغيير او كده. ده المتر منه رخيص جدا، مش هتصدقوا المتر منه ب15 جنيه. بس بجد يا جماعه حلو جدا وتغيير. انا جبت الشكلين دول اللي لقيتهم متوفرين، يعني جبت الشكل اللي هو اللي عامل زي البيج ده. جبت دوت وجبت التايجر. كنت حابه بصراحه حاجه اجيب اي حاجه تانية تكون الوان، بس بصراحه ما لقيتش. ده لقيته متوفر بقى، لان انتوا عارفين عيد وكده، والحاجات كلها كانت تعتبر خلصانه من المحلات. ده كان فيديو النهارده، كان فيديو ان شاء الله كده حلو جدا، وان شاء الله باذن الله تستفادوا منه. وباذن الله لما اجيب اي حاجه ان شاء الله للبيت هحاول برضو ان انا اصورها لكم، على اساس ان انتوا برضو تستفادوا وتشوفوا الاسعار اخبارها ايه. وعايزه اقول لكم ان التجديد حلو جدا، وبيفتح نفسيتك على الشغل كده في المطبخ، وبتبقى نفسك مفتوحه. تغيير بشكل عام في اي حاجه بيبقى حلو. فانا جبت شويه الحاجات دول النهارده، وحبيت ان شاء الله ان انا افيدكم بالفيديو. اتمنى ان شاء الله ان هو يكون عجبكم. عايزه لايكات كتير جدا جدا منكم عشان تشجعوني كده، وان شاء الله نكمل فيديوهاتنا، ونكمل فيديوهاتنا على القناه باذن الله. وطبعا لو عجبكم الفيديو بقى ما تنسوش تعملوا لايك، ولو انتوا لسه جداد على القناه بتشوفوا القناه لاول مره وعجبتكم، ما تنسوش ان انتوا تضغطوا على الزرار الاحمر اللي موجود اسفل الفيديو، وكمان تضغطوا على الجرس للكل عشان دايما توصلكم كل اشعارات القناه. وبحبكم جدا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.